متابعين. قصتنا اليوم من إسبانيا، تحديدا مدينة فاليكاس في العاصمة مدريد. تاريخ القصة يرجع إلى آذار 1990. تتكلم القصة عن يوم في حياة ماريا ستيفانيا، لكن يوم غير حياتها للأبد. منو هي ماريا ستيفانيا وشنو قصتها؟ تابعونا للأخير لأنها مليانة أحداث غريبة ومرعبة بنفس الوقت. ماريا ستيفانيا شابة عمرها 15 وبعض المصادر قالت 16 عام، تعيش مع عائلتها المتألفة من 6 إخوة وأب وأم. بهذا اليوم المشؤوم من آذار 1990 اللي كان نقلة بحياة ماريا، توجهت بيه للمدرسة كأي يوم عادي. كان عندها درس شاغر، يعني الأستاذ ما حضر، فكانت جالسة لما فاجأتها 2 من صديقاتها باقتراح إنه يلعبون لعبة الويجا. للي ما يعرفون شنو هي الويجا، هي عبارة عن قطعة خشبية مسطحة مرسوم عليها كل الأحرف الأبجدية والأرقام من 0 ل9، وأيضا مكتوبة كلمتي نعم ولا، وأيضا وداعا ومرحبا. يتم اللعب بهذه اللعبة من خلال كم شخص هم ماسكين مؤشر اللعبة اللي شكله على شكل قلب صغير من الخشب مثقوب من المنتصف. تتصل هذه اللعبة بالروح بعد أن يتم تحضيرها من قبل الأشخاص اللي يمسكون بالمؤشر، وتتكلم الروح معاهم عن طريق الإشارة على الأحرف والأرقام الموجودة على اللوح بعد أن يتم سؤالها من قبل الأشخاص. هسا عرفنا شنو معنى الويجا، خلونا نعرف إيش صار بستيفانيا بسبب هاللعبة. ماريا وصديقاتها لعبوا اللعبة، وماريا هي كانت تمسك دفة القيادة، يعني لوح الويجا كان موجه أمامها. واحدة من صديقاتها كان تو صديقها متوفي، فكانت تريد الاتصال بيه وتطمئن على حاله بالعالم الآخر. الله، معتقدات غريبة وتفكير أغرب. المهم بدأوا الصديقات الثلاثة بالجلسة وطرحوا الأسئلة وكانوا منتظرين الإجابة، لكن بهالأثناء دخلت المعلمة للحمامات وقاطعت الجلسة، لأن الطالبات قاموا بجلسة الويجا بالحمامات. فعصبت المعلمة وقاطعت الجلسة وكسرت لوح الويجا. بعد جلسة الويجا تغير سلوك ماريا وعلاقتها بأسرتها تغيرت وتدهورت جدا، لدرجة أنه هي اعتدت على إخوتها ووالديها بأكثر من مرة. تأكد عائلة ماريا أنه بعد هالحادثة حتى نومها قل، لأنها كانت تشوف أشياء عبارة عن خيالات داير مداير أو حول سريرها يريدوها تذهب معاهم. بمرور الوقت الهلوسات والأعراض الغريبة المارية ازدادت، حتى أختها اللي تشاركها بنفس الغرفة أكدت أنه بليلة من الليالي لاحظت ماريا تطفو أثناء ما كانت نايمة، يعني مرتفعة عن السرير. أفراد الأسرة لاحظوا عليها تصرفات غريبة، فتقول الوالدة أنه أثناء ما كانت ماريا تكوي بالحمام تقول سمعتها تصرخ، ولما دخلت عليها الحمام قالت أنه هي شافت شبح. والأم تقول لاحظت أنه المكواة كانت مشتغلة بدون أن توصلها ماريا بالكهرباء، وأنه هي ما كانت حارة، فقط ضوءها مشتغل. بعد كل هالأحداث صارت زيارة ماريا للطبيب أمر لا بد منه قبل أن تتدهور الأحداث وتتطور أكثر فأكثر. زارت ماريا أكثر من طبيب، بعضهم قال إنه هي تعاني من الصرع، وفعلا أخذت علاجات صرع، لكن حالة ماريا أصلا ما كانت تشبه مرض الصرع بشيء. بيوم من الأيام الوالدة تقول إنه ماريا كانت تنبأت بموتها، وقالت إذا صار ومتت أريد منكم تدفنون صورة والدي وياي. استمرت النوبات اللي سموها الأطباء بالصرع بحياة ماريا، واللي كانت تسبب لها تشنجات قوية، إلى أن بيوم
14 يوليو من عام 1991، وعند الساعة 2 صباحا توفت ماريا بعد أن تم نقلها للمستشفى عندما تعرضت لنوبة من هذه التشنجات. المفاجأة أن الأخصائيين بالطب الشرعي ما عرفوا سبب وفاتها، فكتبوا بالتقرير وبشهادة الوفاة أن السبب هو الاختناق الرئوي بسبب التشنج. وهذا التشخيص غريب وما مفهوم. بعد وفاة ماريا عاشت الأسرة فترة مستقرة وهادئة إلى حد ما، إلى أن بدأت من جديد تظهر الأحداث المريبة بحياتهم. العائلة أكدوا أن الأبواب كانت تنفتح وتنغلق والأشياء تتحرك من نفسها، وأكثر من هذا الأم كانت تسمع أحد يناديها ويقول أمي، والصوت كان قادم من الحمام. فقرروا أنه يلغون الحمام، على اعتقادهم أنه هو كان مصدر الظواهر الغريبة اللي تصير لهم داخل المنزل. وأيضا الأسرة كانوا يلاحظون ظل مرعب بردهة المنزل، بالإضافة إلى ضحكات خبيثة وبصورة متكررة. الأم أكدت أن الظل والصوت يعود لوالدها المتوفي قبل ماريا ب5 أشهر. تكمل الأم وتقول أن والدها قبل ما يتوفى أقسم أنه ما راح يخليها ترتاح، لا هي ولا عائلتها، والظاهر أنه وفى بوعده. استمرت الأحداث الغريبة تظهر بحياة العائلة، لدرجة أنه أفراد العائلة بدأوا يشعرون أنه أحد يدفعهم من الدرج، والأم تعرضت الأكثر من مرة إلى السحب عند أقدامها من قبل ظل وهي نايمة بالليل بالفراش. الراحة انعدمت من العائلة اللي كانوا يتجمعون بمكان واحد حتى يحمي واحدهم الثاني، وعلامات الخوف كانت مسيطرة عليهم بشكل كامل. استعانت العائلة بالروحانيين وصرفوا الدولارات على أمل خلاصهم من العذاب اللي عايشيه، ولكن ما نفع أي شيء أبدا. كل ما لو الوضع يسوء. فبإحدى الليالي لاحظوا أخوات ماريا مخلوق شكله مو واضح يشبه الخيال يزحف بشكل سريع على أرضية غرفتهم، فيقولون حاولنا نسلط عليه ضوء مصباح حتى نخوفه ويهرب، لكن كانت حركته جدا سريعة واختفى من أمامنا بسرعة. الأم تقول إنه بيوم من الأيام رشت الطحين على الأرض، وبثاني يوم شفنا آثار قدم رجل على الأرض. العائلة أكدوا أنه جميع هالظواهر ما تحدث إلا في الظلام، وخصوصا عند الساعة 2 صباحا، الساعة اللي توفت بيها ماريا. فبيوم 19 نوفمبر 1992 وعند الساعة 2 صباحا اتصلت العائلة بالشرطة بعد ما طفح الكيل من الظواهر الغريبة، خصوصا بعد ما أيست العائلة من الروحانيين والمشعوذين اللي ما كان همهم إلا قبض الدولارات فقط. عندما كانت العائلة تشرح الوضع للمفتش وهو ما مصدق، فاعتقد أنه إما أن يكون الأب مخمور أو يتعاطى نوع من المهدئات. لكن المفتش لاحظ شيء غريب. يقول أثناء حديثي مع العائلة لاحظت باب الخزانة يعني الكنتور يفتح وينغلق من نفسه، ويقول سمعنا أصوات صراخ بكل مكان، وأي مكان يصدر منه الصوت كنا نتوجه له، ما كان أكو بي شخص. يكمل المفتش ويقول شاهدت جسم غريب يركض بسرعة على الدرج، فأطلقت عليه 3 إطلاقات لكن اختفى بسرعة غريبة. المفتش يقول انتبهت الباب كان مغلق، فحاولت أفتحه ما انفتح، فسألت العائلة عن الغرفة اللي وراء هذا الباب، فجاوبوني إنه هذا الحمام اللي غلقوه بعد سلسلة الظواهر اللي جرت عليهم من خلاله. فطلب المفتش من العائلة إنه يفتحون الباب. فيقول المفتش بمجرد دخولي حسيت بالبرد الشديد لدرجة إني بديت أرجف من البرد، ولاحظت وجود أغراض تملي المكان بشكل عشوائي. ولما سأل المفتش العائلة عن هذه الأغراض
أجابوا أنه هذه الأغراض تخص ماريا بنتهم المتوفية، وأنه هي بدت تختفي واحدة ورا الثانية، وأنهم ما كانوا يعرفون أنه هي موجودة بالحمام. بعد كل هالأحداث اتصل المفتش بالمركز وأخبرهم أنه أكو سلسلة ظواهر غريبة غير مفهومة تحدث داخل هذا المنزل. كل اللي ذكرناه تم ذكره بتقارير الشرطة عن الحادثة وشهادة المفتشين عندما دخلوا لتفتيش المنزل. بعدها تركوا عائلة ماريا المنزل وباعوه، لكن المفاجأة أنه المالك الجديد للمنزل ما اشتكى من أي ظواهر غريبة أبداً. تم إنتاج فيلم يتكلم عن قصة ماريا والأحداث اللي غيرت حياتها بعد أن لعبت لعبة الويجا. الفيلم إسباني، صدر عام 2017، اسمه فيرونيكا. للي حابين يشوفون الفيلم راح أخلي لكم صورة الفيلم بأعلى الفيديو. هذه كانت نهاية قصتنا لليوم. اكتبوا لي رأيكم بالتعليقات، هل فعلا كان للظواهر الخارقة والماورائيات دور باللي صار الماريا، أم هي فعلا كانت مصابة بالصرع مثل ما شخصها الأطباء النفسيين؟ أتمنى أن تكون قصة اليوم عجبتكم، وشكرا.